استغربته خالد وسط الزحام متجهة إلى منصة الذبح. من يشق طريقه وسط الزحام ليرى صديقه للمرة الأخيرة. وحين أجلس خالد للذبح صاح الفتى الذي أنقذه خالد من الغرق: إنه غني. واستغرب يامن أن وجهه لم يعد شاحبا فصاح هو الآخر: إنه ليس فقيرا. حتى خالد دهش من عودة قوته إليه، فأسرع الفتى إلى المنصة وأخذ وضعية الذبح وصاح للحاكم: إن كنتم ستذبحون من ليسوا فقراء فاذبحوني معه. وكذلك فعلت المرأة التي أنقذ خالد ولدها وقالت: لن أتركه يموت ظلما. وكذلك فعلت فتاة المنطقة الشمالية ويامن والكثير من عمال الصخور. أطلق سراح خالد ولم يعد هناك ذبيح لأول مرة في زيكولا، فصاح الجميع فرحا واحتضنه يامن وبارك له نجاته وعمت الاحتفالات